بعد 14 سنة من الموقف ده سنة 1931 بيفوق محمد كريم من شروده وهو بيفتكر اللحظات الصعبة دي، وفي إيده جواب من يوسف وهبي مبعوث من فرنسا. الجواب كان بيقول له إن الخطة اتغيرت وإنهم هيصوروا في فرنسا بدل من برلين، بعد ما لقى إن تكلفة التصوير في فرنسا أرخص النص. طب إيه حكاية الجواب ده؟ بعد نجاح فيلم زينب الكبير، يوسف وهبي بدأ يبني استوديو رمسيس بجوار كوبري الزمالك عشان يصور فيه الأعمال اللي جاية، واللي كان أولها فيلم أولاد الذوات. لكن خليني أقول لكم إن الفيلم ده كان رواية بيعرضها يوسف وهبي على المسرح، وكانت بتلعب البطولة قدامه عزيزة أمير. يوسف وهبي بيقول إن واحد من الأسباب المهمة إن النص المسرحي ده اتعمل فيلم هو الرد على المحامي الإنجليزي الشهير مارشال هول أثناء محاكمة امرأة أفاقة قتلت شاب ثري مصري اسمه علي فهمي. في خلال المحاكمة وقف المحامي الشهير الإنجليزي مارشال هول للدفاع عن هذه الأفاقة، وانصب دفاعه على اتهام الشرق بالرجعية والجهل. فكان الفيلم ده بمثابة الرد العملي عليه، وخصوصا إن تم الاتفاق إن ده هيكون أول فيلم مصري ناطق